مساكم الله بالخير والعافية. زبوناتنا، اكثر الزبونات عندهن اجهزة هوك، اكثر من واحد عطلانه المحوله مالتها او الكيبل مالتها، دائما ينقطع، كيبل معلقته وماخذ المكان كله ومتضايقه بشغلك. شوف، اليوم جبت لك بطارية شحن تدوم اكثر من ساعتين اثناء شغلك. طبعا هذا الجهاز مالتك، اذا عندك الجهاز المحوله عطلان والكيبل مقطوع وتالفه الجهاز، بس تاخذين هاي البطارية شكليها بيه. طبعا هاي البطارية شحن، تشحنيها، تضغطيها، اشتغل عندك الجهاز، راح تشتغلين بسهولة اي جهاز هوك عندك. منها تتحكمين بالسرعه، تردين تنصي، تردين تعليه، من هناك دقمتين. تحياتي لكم، سمير ابو فاطمه، كوزمتك عيون الصبا، بغداد الشعلة، سوق النصر، مقابل سنتر ماريا لازياء العرايس.